لأنه الجزائري يختلف على باقي البشر. والله ما نضحك فيكم ولا نهضركم فيها خاوة خاوة، ماشي يعني. الجزائري يختلف على باقي البشر. الجزائري الوحيد في العالم اللي يشري سيارة في بعض الأحيان ب 2 مليار و3 مليار برخصة نتاع مجاهد من تندوف عمره ما شافه. لا المجاهد على باله عنده سيارة ب 3 ملاير، ولا الآخر على باله كيفاش راح يمشي. فهذا كيفاش دير له الترقيم الموحد هذا؟ أعطيوا لي الحل برك الله يرحم والديكم. يعني أنا أردت فقط نعطيكم جزء من الهموم نتاعنا باش تشاركونا فيها وتخمموا معنا فيها. ماهيش سهلة كما رانا نشوفوا فيها. الجزائري هو الوحيد اللي يشري سيارة 2 ملاير ب licence تاع مجاهد والله عمره ما شافه، والمجاهد والله ما على بالو عنده هذيك الطوموبيل كاع. تصور انك دير له procès وتبعثه له لتندوف، ويوصل تما يقول له وليدو كيفاش انت عندك مرسيدس مخبيه علينا؟ قادر يموت. الامور ماهيش سهلة والله ما هي سهلة. فنحن نامل كذلك على تجاوز مثل هكذا صعوبات وعقبات. نحاولوا ان شاء الله اننا مع شركاء نتاعنا نجد حلول لمثل هكذا اشكاليات، parce que يعني امور جدية، ماهيش امور تاع تمسخير ولا تاع نقدروا نديروا. انا je peux faire semblant que je suis en train d'avancer، راني مشيت، ولكن غدوه من غدوه قال اسمح لي باللي باش كلش مخلط في بعضها. قال السيارة نتاع فلان تاع X، ومن بعد انت كي دير ال procès روح ل Y، و Y هذاك مسكين ما على بالوش، ومن بعد يجي يقول لك انا ما عنديش السيارة هذه، كي راح دير مع هذا؟ يقدر يتهمك بتهم اخرى خاصة. فمشاكل كبيرة. حاولوا ان شاء الله اننا نوجدوا الحلول. بالنسبة للسيارات اللي ما فيهاش مشاكل من هذا النوع هذا، يعني le dernier chiffre اللي كان عندي منذ حوالي 10 ايام، normalement donc on a réussi à immatriculer واحد 3 مليون سيارة، ولكن اللي فيهم المشاكل المعلومة اللي عندي تقريبا 9 مليون سيارة. ماهوش كل تاع المجاهدين فيهم différents problèmes، ماهوش كل تاع المجاهدين فيهم des différents problèmes bien sûr. تقريبا 9 مليون سيارة. فنعمل ان شاء الله باش نحلوا الاشكال هذا. Donc حنا la configuration générale elle existe، le système il est mis en place، donc بقى باش ندخلوا les informations تاع الناس. كاين عندنا 3 مليون دخلوا خلاص les informations، الاخرين عندنا صعوبات كما قلت لك، ما حبيناش نخلطوا في الناس. ما تقدرش تخلط هكذاك برك، لازم تكون عندك معطيات دقيقة وصحيحه.